عزول فلاوان لعيت مربوحت ان شاء الله. ان شاء الله هي اللي سكوني ديال في صحة مثهنام. الوغ سا قد ديسيدي نتخمغ اون فيديو قبيلي تدنسو سكسون العيد لوفيان. الوغ داخله كاع نريغ تيفصل ديزما توكسا مشطوح رنا شطوح نزيتو زمور اكود 3 تيشيرت. الوغ سي كون بارطاجير فريمون لا روسيتينو كي نمشي حملها صبا سكسونو يعني لا باز ديوث مي كل يوم يرنو توش بيرسونيل الا واش تكسن الا واش يرنو كل يوم دلكو يناس كي نحملها صرنا تيشيرت تكسون نورمالمون ستار انا من كي نحملها هذا راه او موان سنه 3 تيشيرت راني عشيت تروح بويسو مكاز لي مرسوم قرانن. الوغ استخدمغ اكسوم بوزكار باسكو اكسوم وخرفيون جينيرالي لو هو هذا سقي تشورد الكغا شي طوح الملح وتجا هكا يقلو يعني شعل غا فورنو سولي غاس مليح تجا نتا يقلو تخطون كسر نوغ لي زانغريديون ني تقليانا كاع مزوارو واكيو كس صح ديال القوس ما ثقلا من القوس في ذا مزوارو يتفغد ذا زيدان تاكيو كذ واكيو كسر من الماكله هذا نوغ يفرنا روند اكود شطوح من الكرافز السلغي تكناس فريمون الكو ما شاء الله القوس اثغوما وتجا يقلو 10 دقائق ومن بعد دوغ الغاس مقلا غلغو سارني غير مند الفصل انك الحشاوشاكيه راه كي ديفران ايوا ماني نس وحبس وكذا كيسو مني ومن بعد زاكا نو 4 دقاثين كزماغ تكاكي كل يوز كزماغ طون دو نحمل غير زرود دقاني تا خصفاتين كيحمل غير ديك زماغ الخضرات مقروحات حملات كان كمويان تيليت ملاح هكا قد حملها كيني كل يوم نمشي حمل يعني ديك زماغ الخضره الناس كيني حملها غير ديك زماغ هكاكي مثلا يوس نلف دغني كزماغ تكا تنشطوح هذا نوع فلفل الوغ نورمالمون سكسو سترانا لي فلفل اطرشي مي كي نحملها درغتي فلفل زيك وسترا غاره ومن بعد جو باسيه هكا راه شطحت فلفل هكا كيت تمشطح وفيغد بلي هكا زيت هكا يعجبني كاين وغلا ترى غاس يعني كنت بارطاجير لي بتي سكريني كنت ترى هذا النقطه مجات يتشورن راس الحانوت نروح نشويه زواغ باسكو راس الحانوت نيس عندنا الكركم ونتحمل غير كيني وقيت راس الحانوت يخزم غوخه ما تبغى لا غوسيت نسيد تتسرسا نص العود القرفه سكنجفير فلفله فرشان شطح الحذاق شطح الفسفاسون بودر دو الفنوي هاك شطح الكمون يعني راس الحانوت نيتشورغ بيان صاغ مجاوسني ومن بعد عقرنا كيوك نظن ريغوك شطح يعني تيغ مجاوين القهوه ما تشورتانا اونتر طون دغني تقلو غكاكي بيان سور غتخلطهم باش شويه تنتظرا سينون ديزار اسرا خشيت طح بوماني الحمص كي نحمل غنصبغ الحمص وحدس اباغ ومن بعد ما ننس القماص كسنا ترى شطح راني غير كزما تاع طوماطيش تاكاكي كي نحمل غير كزما طوماطيش وحمل غير طرابيغ اللي وندي طرابيغ اللي وندي كزما مي دي فوا كي حملها غير كزما ديريكتومون هكا زيك صدر في حق الوقت ماشي تقيم ديك طرابيغ حملها ديريكتومون لي كزم ساكينه توت فاصون لو كويت تبدي لا راه زيون غوما تجاك نادي قلو دغني شطوح ارني غتجي خصك نقلا واحد 5 دقائق باش طوماطيش ني كوز لي زيبيس ندفرونو كي الفنانسن سورة التراغ امان يحمان اكوز الحمص ني هذا راه واحد 4 ريتلات بومن يحمان توجور غتترى من يحمان الحمزه كي كميله راه سي بوين ستادير غادي يكمل سي بوي دوك سقياكي مي ساري 4 ريتلات بومن يحمان اثغما السنقسه وسجا غادي يب ساعه توجور القوس الا غادي يب افدو سلعقليس باش تجي فغزيز
اونتر طون يعني ديكونجليغ ارض اللوفيان تزكزاوس تجا داخل البومان باش تديكونجلي كانس العقليس. الوغ لوفيان كين كي نسبوغ حتى لافونس كونجوليغ باش يختار راك فريجيدير اون تبارطاجير اون استيوس. الوغ نمشي خدمه كيني لوفيان تزكزاوس ما روح غادا وقت تصواطاس ومن بعد تنيطوايي كل صافي سكسروك لي سكسروك قشمان ومن بعد ميرا تقزما غافسين تسير تغوكلي بيان اترى غتيزاك 25 دقيقه زكوا من يوزاكن اكود الملح ومن بعد اتصفيه تجي تسميض وترى داخل لي ساشات كونجولير ومن بعد شاك فوا تكسخكن يعني شطحني حوايجا هكاكي خدمه صوره لاستوس نيت ولا مريق تاع داخل البومانات ديكونجلي حامي دعدا سي لاستوساكي سينو ما ساعه كان كشطح لوفيان تزكزاوش مي ثويزاك داكي 31 دقيقه كني صفيه ست عرفت تسقينو من بعد. صورة ذاكي تعدى ساعة سقمي يبوس قيني هذا لونسور مجاوطة مشطوح سنطوماطاش تبوات وتسالة تراطاس نطوماطاش تبوات باسكو ديجا سنة سقياكي ذا زكواغ اسالنوغ سنات تخساين قزما خصت تمشطح وحملغا تخسيتي قزما تمقروحة كتولي ملوفيانا كي ديجا تنتبا صافي سالنوغ كان شطوح كسقيني سيرو قبل هذا راه لوفيانني هاديك صغا راك سومني باسكو ديجا ثاني بوي فسي ماشا ما يكمل هذي فسي كوز يغلط حلوة داخل ثورة ذا راه لوفيانني السنقصه وثجا غادي ساعه الا قص نقصه مليح اونطخ طون قليت صباغ شطو فلفل اسرغ الزيت نيطوايغتو كسغاسو كلي زريعاني باش يسهلو من بعد ما تقشره ثجا غادي 5 دقائق سي شاك كوتي ها سنتورا وسقيني بان كي نحملها غاسفكا الغرض القوسه يبس العقل صباح زيكا سراغ كنا دي وجدو من بعد باش اسفكا الغرض يسوتو غير الصبغه لا ديرنيير مينوت الصبغه كنزتو فغا العقل هذا عدا غاسي تسقي غاكاكي لا توجور تتسكم الغرض القوس باش يبدا زيد انا ما سوفغ مس العقلي وسقي نغ الشرفه وتفغرات لها توجور السنقسم هذا يبس لا عقل مثلا تورا القوس بس العز مكاين حملات صباع سكسوكس العز انا صبرتي ملالي توفشيين مثلا تورا كسو ملي ديك الساعه سقيتو تي تسيرفي غاكاكي اصدر نشطو في الفلاطارشي قرحان وني حملنا قرحان طوماطيش تاعقيت يعني كي نحملها طوماطيش تاعقيت كنا تكزما فارفاس انا نشطو الملح غاتن لا غوسيت بوساكي جيسبر تعجباوان ما تحمل ما كاكي لي فيديو استقباليت تشيد لي كومونتير هذو غلا كتسيغا تخدم لي فيديو استقباليت وتتسارى ما تعجبكم لا فيديو يجي تتسارى تخدم لايك تبارطاجي موكلي سور لي ريزو سوسيو وصابوني مع لا شانه كينو باش يكون يلحقوك لي جديد وكيني اونديني غير استني ظن ديال لا فيديو سجلت ان شاء الله تجي غنولي هنا والسلام عليكم.